السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم كما وعدتكم وليت لكم بفيديو جديد واللي هو لي تيسو اللي خباتهم اختي، لي تيسو اللي شراتهم اختي. بون جو بونس كو الفيديو هذه رايح نديرها على جزئين بيسك الله يبارك بزاف كاين، ما نقدرش نديرهم في فيديو وحده، تخرج بزاف طويله كبيره. نرحب بكم مشتركاتي عفوا غالياتي. تابعونا باش تشوفوا واش عندنا في لافاليز. يلا نبداو. عندنا هذا التيشو، شوفوا هاوليك جاي في الغوز عنده لي فور هادو كاع كامل. شوفوا كيفاش اختي تستحفظ عليهم، شوفوا لي ساشي كومبالاج ديالهم ما يقيسهم والو. شوفوا هكذا تلقاوهم كي تسحقوهم. هاوليك هادو جو بونس 22 ملم. هنا كاين 2 متر. هذه شو تبارك. شوفوا لو ميم ستيل نتاع التيشو الاول وهو في البلو بزاف هايل. شوفوا يعني شابين، ومام البرين تاعهم نورمال 22 ملم، حاجه مليحه وباردين. عندي منهم ديجا انايا باردين هايلين يعني، وفي متناول الجميع 22 ملم. هنا 2 متر ودمي كاين. اختي تشري 2 متر ودمي اون جينيرال، ما تشريش 2 متر ودمي. وعندنا ثاني هذا، يعني كما نعرفوا حنا العائلات الجزائريه معروفين، الا جا واحد لدارك تمديلو كتان، صابون، طرف صابون ولا اي حاجه، ولا كاش عندك ولا عندك كاش مناسبات تمديلو كتان. حنا معروفين بهذه الصوالح صافي، قد ما يكون عند الواحد نورمال، ماشي حاجه اللي تخسر وماشي حاجه اللي ديموندي. هذا ثاني جو بونس 22 ملم. وكاين هذا بزاف هايل، بزاف شباب كيما هادو، شكي تشبت فيهم كاع لي كولور تاع المعجبها. شوفوا هذا جاي في النوار، هذا اللي باهي. شوفوا شوفوا هذا ثاني 22 ملم. كاين هنا 2 متر ودمي. قلت لكم ندهنكم اليوم بهذا التيشو، جبت فيه كامل الالوان. هاوليك هذا في الجون، هنا يبان اصفر رايح للقارص، لا كولور تاع القارص، بصح هو لا جمونطاد. شوفوا يعني ما كان لا نفتح لي ساشي كامل باسكو على بالكم واعر باش ترجعوهم وثاني يبانوا. هاوليكم ونفسلك شكيت خلاص هذا. نوليو موديل واحد اخر اللي هو هذا. هنا يبان لكم بلو، هو لا هو في الموف. شوفوا يعني حوايج سامبل ملاح، الكبار الصغار، ما تقيدوش بلاج معين، تجيبوا حاجه تمشي على كلش، حاجه تقدروا تلبسوها تمدوها. هذا ثاني 22 متر، 22,000 المتر، جابت منه 2 مترات ونص. وكاين هذا ثاني اللي عنده لي فلور بزاف صغار. شوفوا لي ديتاي ديالو شباب، حاجه في السامبل. شوفوا هذا ثاني 2 متر خدمي اللي جابت منه، ثاني 22 ملم. شوفوا ونروحوا لهذا. شوفوا شباب، تقدروا ديروا به كلش، تقدروا ديروا به لي غوب، تقدروا ميم ديروا بهم
السراول هذوك اللي نلبسوهم الداخل في الصيف، سورتو العجايز وكلش اللي ما يحملوش يلبسوا غير لاغوب. شوفوا مليح وبارد وجاي خيط. هذا ثاني شريت منه 2 مترات ونص، 22 ملم. وكاين هذا ثاني، شوفوا هذا معمر بلي فلور ولي كولور، هو موف قاصحة على لا كولور هذه اللي راهي باينه معانا. هذا ثاني توجور 22 ملم، خشيت منه 2 مترات ونص. وعندنا ثاني توجور في الموف. يا اختي راكي مضروبه على الموف. شوفوا بزاف شباب. هذا ما على باليش البري تاعو، ما على باليش، مانيش حابه نفتح الساشي باش نشوف لا كاليتي ديالو، ما على باليش. يمكن يقدر يكون 22 يقدر يكون 35 ولا 45، ما على باليش. وعندنا ثاني هذا الشباب، هذا ملائم لحمام للخارجه. بوركوا با جو بونس هذا يدير 45 ملم. هذا الكيسي المليح. هذا بارد في الصيف، بارد القلب هذا. وعندنا ثاني هذا الكيسي الغني، يعني تعريف كاع تعرفوهم، تعرفوا لي روب اللي مخدومين بهم، داروا حاله في الصيف هذا اللي فات. شوفوا سامبل شباب، فيه هذو لي تخي فيهم بليزيور كولور. ثاني هذا 22 ملم، هاوليكم. وعندنا ثاني هذا، شوفوا بزاف شباب، حاجه سامبل تاع ديما تبرد القلب في الصيف. هاوليك ثاني 22 ملم. وكي تشرو خير شرو 2 متر ودمي، ما تعرفوا واش تسحقوهم، ما تعرفوش نتاع شموديل رايح ديروه. خير الواحد يجيب بزياده ولا يجيب بالنقصان. واختي هذه كل خطره نجيب واحد، تجيب زوج، كل خطره كل ما يطيحوا في يدها دراهم تروح تشري لي تيسو واحد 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 حتى نلمت كاع هذا. ومازال الله يبارك لا فاليز معمره. استناوه نضربو طلت. شوفوا خواتاتي، شوف اللي وريت لكم كاعهم مازالها مهمره. الله يبارك. يلا مالا نولو نشوفوهم كاع ونكتشفوا واش كاين لداخل. هنا ولينا لكم خواتاتي. ودرك نروح شويه للثقيل اللي هو هذا التيشو. هذا مليح وقفاطن، هذا ماشي سام. وعنده الساطا لازر ديالو. هذا فولار، هذا بالفولار، دوماج ما نقدرش نحلو. هذا بالفولار وهذا ساطا لازر. والله ما على بالي شحال هكاك. هذا بين 350 450 هكاك، ما على باليش ولا 250 والله ما شفيت. صافي لونتون بديت نشراو هادو، ما على باليش. وعندنا هذا ما كانش ما يعرفش هذو لي تيشو. هذو لي تيشو نتاع جبات القبايل. ومن هذا المنبر كي شفتوا في هذه فيه في الفاغ لا كولور تاعو في الفاغ بوتاي بزاف هايله وبزاف شابه. وكما قلت لكم من هذا المنبر نقول لك يا اختي لا هكا لا يعني لا. هذا عاجبني بزاف. وكي راح قالت لي ما بقيتوش هي شرات لروحها. راني نكتشف معاكم خيانه اختي على المباشر. يا اختي معليش. المهم هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ترقبونا في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تندموش تاخذوا افكار على لي بري ولي موديل اللي كاين. نتمنى الفيديو الجاي تلقاكم بخير وعلى خير. دمتم في رعايه الله وحفظه. باي باي.